قصيدتي بعنوان اللي ما يسوقه مرضعه ضرب العصا ما ينفعه. ليش ما تلزم لسانك؟ ولك مثل ما يقول المثل، ولك مثل ما يقول المثل، إن صنت صانك وإن هنت هانك. ولك كافي بعد، ولك كافي عاد، جوز لا تخليني أبين كل أوراقي. تدري انت بي زين، تدري بي انت زين، اذا احكي بعد ما يوقف لساني. ارجوك تشفى شري وروح، لك ارجوك تشفى شري وروح. بعد لا تحاول تدق بابي، وانت تعرفني زين، وانت تعرف زين، اللي بيته من زجاج ما يرمى الناس بالحجر. ولك انت تعرف زين، اللي بيته من زجاج ما يرمي الناس بالحجر. كافي ولك كافي ولك كافي، كف لسانك عن الناس. مو انت، ولك مو انت ملق بيك، ولك مو انت ملق بيك زعطوك، واني اعرفك مو زين، مو اناني، بس اني لك، بس اني احبك حب الله، بس اني احبك حب الله، حب صادق وصديق ووفي وعز من كل خلاني. تقعد راحة بعد، تقعد راحة بعد، قوم من يمي وقوم من قدامي. ترى تعرفني زين إذا هفيتك بنعالي، ولك تعرفني زين إذا هفك بنعالي. ترى ما حد يفيدك، لك ترى ما حد يفيدك، لا بابا لا ماما، لأن مرجعك إلي آني. لك كافي، كافي بعد تجريح، كافي بعد تجريح، كافي بعد تجريح. شتريد مني؟ طالبني بطلاب تبوك لو بطلاب الشخص ثاني. اسمع هذا الحكي زين، ولك اسمع هذا الحكي زين وخليه باذانك. تعرفني انت زين، لك تعرفني انت زين، حجي وصايم واصلي وما عندي اي اذيه، بس انت غبي وزعطوط، بس انت غبي وزعطوط، وما اعرف من وين الله ذبك علي بليه، من وين الله ذبك علي بليه، من وين الله ذبك علي بليه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحياتي رياض الهندلاوي.